Alors السلام عليكم les amis، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الحمد لله كنتواجدوا مع واحد ال groupe زوين بزاف، هو groupe leadership team، global leadership team، اللي صراحة من خلاله عشنا بزاف ديال التجارب. نبغي ن partager معكم الفكره، هو فيديو تمهيدي فقط نزيدوا نعرفوا به القناه. Alors القناة غتقدر تحتضن هذا ال concept هذا وتبقى خدامه عليه. اليوم عندنا فطور جماعي مع les amis ديالنا، مع les leaders اللي معنا في la société، باش تعرفوا على الشركه، شركة Forever اللي معروفة من زمان. فنبغي نعيشوا هذه الاجواء، نبغي كامل الشباب يصفقوا. مرحبا بكم كاملين معايا وزيد بكم معنا، تبارك الله عليكم. سي معاذ اللي manager ديالنا، سي ايوب، تبارك الله عليكم، السي وهيب. اذا نبغيكم تدخلوا عندي القناه، ت partager يو باش دائما هكذا يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وتعيشوا معنا اجواء زوينه، مفاجات كذلك، ونخرجوكم بلاصة لبلاصه من خلال هاد les vidéos هادو. تبارك الله عليكم، bye bye.